صباح النور، صباح الخير، جيسبر راكم بخير والحمد لله. مش عارفه لا عندكم الصباح ولا العشيه، لا عندكم في العشيه وفطرتوا، نقولكم صحه فطوركم. دونك هذه الفيديو الثانيه تاعي في القناه تاعي، نحكي لكم كيفاش بديت لا بروسيدور ديميغراسيون. نقول لكم انا جيت ان 2011. دونك كانت شي صوالح تبدلوا بيان سور بارابور ليميغراسيون، بصح جينيرالمون لا ماجوريتي قعدت سادير لا بروسيدور قعدت نورمالمون تيل كيل. دونك لا بروميير دي شوز اللي درتها، رحت لموقع الانترنت سيت gouvernement plutôt je m'excuse immigration Québec. ولقيت كاع المعلومات في هذاك لو سيت. دونك المعلومات كاع اللي تحوس عليها تلقاها، يسيفي جيست تقرا مليح، تقرا فريمون مليح باسكو حاجه في الكندا معروفه عليهم كو سوا ليميغراسيون كو سوا لا بابراس. ميم هنا توجور ils veulent les détails pour التدقيق تاع التدقيق. دونك الواحد ما يخش يقرا هو يكون متربص ويقرا دوسمون باش ما يغلطش وباش يفهم. في الاول عمرت لو فورمولير ديفالواسيون. هاد لو فورمولير يعطيك اون ايدي لا يقبلوك بور فير هذاك لو دوسي ديميغراسيون ولا ما ديروش. دونك درتو والحمد لله. كان عندي نقط باش قبلوني باش ندير جوست ندير لو دوسي ديميغراسيون، ماشي قبلوني بور ليميغراسيون، باش ندير لو دوسي ديميغراسيون وجاوبوني سور بلاس. دونك قالوا لي زعما tu peux entamer la procédure d'immigration، تنجمي تبداي الدوسي تاعك تاع الهجرة. دونك بعد جي تيليشارجي اون تروس. هاد لا تروس فيها تو لي فورمولير ا رامبلير كونسيرنون طون دوسي، كاع الفورمولير اللي خصك تعمرهم باش دير الدوسي تاع الهجرة. دونك يسقسوك على كامل لي رونسينيومون كو سوا طون باركور سكولير، طون باركور بروفيسيونيل، حياتك، خوتك، خوالك، وين تزاد وين مات انفا بعيد الشر عليهم اللي عندهم زعما غير نقول لك زعما يعطوك ils veulent savoir les détails des détails. بون وانا نصيحه ننصحكم même actuellement il vaut mieux ديروا لو دوسي من لو سيت، بلا عليكم افوكا ويديلكم دراهمكم باسكو سا سير ا ريان، باسكو لا بروسيدور تقعد هي si ça doit durer un an, ça va durer un an. Si elle va durer 2 ans, pareil, 3 ans, pareil, 4. Donc l'avocat, il ne va rien changer dans la procédure. À part il dit comme دراهمكم. Mais bon, c'est un conseil. au libre يدير avocat الله يسهل عليه. هنا ما غير جوست ان كونساي باش ما او موان الدراهم تخلوهم من رواحكم بعد ان شاء الله كي تجيو هنايا او موان ديروا بهم حاجه ولا او موان تعيشوا بهم لي ديبي تاعكم. من بعد رحت نكمل لكم. رحت المدارس، جبت الشهادات التوعية تاع الزوج تاع الاولاد. راكم عارفين لا بابراس عندنا جري من خلصت تراديكسيون هذه بون توتي ان توكا كلشي كاين في السيت تعرفوا زعما شوفوا فيها لا تراديكسيون دي ديبلوم اي تو. ومن بعد كان عندي انايا مشكل ما على ليبوك ما كانش الخلاص اون ديريكت. دونك مزيا كان عندي الكوزين في باري، بعثت لها هي تخلص ورسلت لي لو روسو. une fois j'ai reçu le reçu qui بعثت لي لو reçu درت لو دوسي لي فورمولار كاع لي فورمولار اللي عمرتهم و بليس لو reçu زعما كوم كوا خلصت بعثتهم فيا UPS. وديروا في بالكم باللي كون ما تخلصش يوغا با ديتود دو دوسي. لما خلص ما غاديش يدوسولك الدوسي تاعك يقعد في لي زارشيف اوبلي. دونك يفو تخلص. وبعثته وقعد لي واحد ابوبري ميم با ان موا 25 يوم 20 يوم و جي reçu l'accusé de réception.
وهنا بدا لي الستريس. دونك هنا بداني لو ستريس كيما كنت نقول لكم تاع ليميغراسيون. نكملكم لا سويت في الفيديو الجايه ان شاء الله. ونتمنى لكم ليله سعيده، وما تنساونيش سبسكرايب كومنت اند لايك. مع السلامه.